أهلا ومرحبا بكم أصدقائي المستمعين في حلقة جديدة في كلمتين. معاكم آلاء صادق من AS Home. موضوع حلقة النهاردة لاحظت إنه بيشغل بال ناس كتير جدا، وبمناسبة بداية السنة الجديدة كل سنة وانتم بألف خير. والكل اللي حابب يبدأ حاجة جديدة ومنها إنه يبدأ قناة جديدة على اليوتيوب، فأنا حبيت أجيب لكم أهم الخطوات اللي تقدروا من خلالها تبدأوا قناة جديدة إن شاء الله. بس أولا وقبل ما نبدأ في أي حاجة لازم الأول نحدد مجموعة من الخطوط العريضة واللي هتدلنا بعد كده على اللي المفروض نعمله. الخطوط دي عبارة عن إيه؟ أولا كيفية اختيار المحتوى المقدم، مواجهة التحديات ودي هتلاقوا فيها جزء ظريف جدا، الاحتياجات اللازمة مقابل إمكانياتي مع طريقة التقديم والإنتاج، وأخيرا الإعلان. في كل مرحلة هنتكلم عن كل التفاصيل اللي تخصها. يلا نبدأ. أولا طريقة اختيار المحتوى المقدم، يعني إيه اللي أنا عايزة أقدمه في القناة بتاعتي وهقول إيه، ولازم هنا نفرق بين اللي إحنا بنحب نشوفه وبين اللي نقدر نقدمه. فعلى سبيل المثال لو كنت بحب أتفرج على برامج الاستكشاف والمغامرات وأنا لسه قاصر، فإزاي هعمل كده؟ أو إني ما عنديش القدرة المالية اللي تساعدني على السفر، فبلاش أفكر في المستحيل وعقد نفسي بأفكار، خاصة في البداية. ومش المفروض أبدا إني أغير حياتي عشان خاطر القناة. فأفضل طريقة أنا شخصيا بحبها إني أسأل نفسي أنا أقدر أعمل إيه، وهنا أبدأ في تدوين كل أفكاري والمقارنة ما بينهم. وفي المرحلة دي لازم مقلدش حد، أي حد مهما كان مدى إعجابي بيه، لأن اللي أنا بتفرج عليه أو عليها ومعجبة بيهم هم بيعملوا اللي يقدروا هم يعملوه، أما أنا فأقدر أعمل إيه. كمان ما ينفعش اخد الموضوع تحدي، اني احط الشخص اللي انا بتفرج عليه في بالي واتحدى اني هتفوق عليه، هخسر قبل ما ابدأ. كمان والامر المهم ان اللي بتفرج عليه ده حقق نجاح في اللي بيعمله، فبالتالي هحط نفسي في مقارنة معاه قدام الجمهور وقدام نفسي، المقارنة اللي هتكون ظالمة جدا ليا خاصة في بدايتي. كمان من الأمور المهمة عند اختياري للي هقدمه إني أختار موضوع أو اتنين على الأكتر، لأن لو زادوا عن كده هيسببولي تشتت في أفكاري وهيؤدي كمان لضعف المحتوى اللي بقدمه بعد كده. كمان لازم ما يأثرش شغلي على اليوتيوب على نمط حياتي، فأنا المفروض عندي حياة واليوتيوب ده مجرد جزء منها. خلونا دلوقتي نتكلم عن بعض الأفكار الشهيرة في المجال ده، زي مثلا هنلاقي تصوير اليوميات، يومياتي الخاصة. فلو حبيت أقدم ده لازم أسأل نفسي سؤال مهم برضو، هل حياتي فيها اللي يستحق إني أشاركه مع عامة الناس؟ فالإجابة على السؤال ده مفتاح يجب الإمساك بيه، فلو كانت الإجابة بنعم عندي اللي يستحق، فلازم ما اتكسفش أبدا من حقيقتي ومحاولش إني أغيرها عشان خاطر الكاميرا وصالي. فأنا بصور حياتي، ودي حياة طبيعية فيها الجميل والجديد، وأحيانا هكون سعيدة وأحيانا أقل شوية، ومرة تانية بلاش أقلد أي حد على الإطلاق، وإني أرتب حياتي زي ما هي بتعمل وأعمل اللي هي بتعمله، فدي حياتي أنا مش هي. أما لو كان المحتوى عن الأخبار أو القصص القصيرة فعليا إني أفهم ده كويس وأخده بشكل احترافي أكتر ومن البداية. ولازم عليا كمان توخي الحذر، وإن ما تكونش الأخبار اللي بنشرها مجرد شائعات، فلازم تكون المصداقية هي شعاري، مش تحقيق الشهرة ولا أكبر عدد مشاهدات. ده عن اختيار المحتوى. نيجي بعد كده للحاجة التانية واللي هي العقبة الكبرى، واللي بيسميها البعض العكوسات، بس بالنسبة لي أنا بسميها تحديات. وبصراحة في جزء منها تحديات ظريفة جدا. فمثلا من التحديات دي هتلاقي اللي بينهيك عن اللي بتعمله من قبل ما تعمله، لكن إن كنت واثق كامل الثقة في اللي انت مقدم عليه فتوكل على الله. لكن كمان لازم تاخد في اعتبارك الكلام اللي بيقوله القريبين منك، فمش المفروض أبدا إنك ترمي بكل التحذيرات بعرض الحائط. وعلى فكرة كل واحد فينا عارف كويس قوي في قرارة نفسه ايه هي النصيحة في اللي بيسمعه، وايه اللي عكس كده، وايه اللي مجرد فتي. فبلاش تقاوم كل النصائح بدون ما تفكر فيها، لانك اكيد هتلاقي اللي قلبه عليك وبينصحك بجد، وكمان هتلاقي اللي يقولك انتي فاكرة نفسك جميلة الجميلات عشان تعملي قناة على اليوتيوب، واللي هيقولك انت فاكر نفسك محلل كروي رهيب، وطبعا اللي هيقول يوتيوب ده ايه،
هو كل من هب ودب هيعمل قناة؟ وهكذا من الكلام اللي بنسمعه ومش بنكون فاهمين ايه المقصود من وراه بجد، كأنه كلامه خلاص، أو زي ما يكون خايف يقولوا عليا مش فاهم مثلا فلازم أفتي. حدد طريقك وخطط له كويس وخد بالأسباب وتوكل على الله. الموضوع مسؤولية، مش مجرد فكرة وهعملها، دي كل الناس هتتفرج عليك وفي ناس كتير هتقلدك. الجزء الظريف بقى من التحديات دي واللي الناس بتقول عليها عكوسات صحيح، فمثلا هتلاقي اشتراك النت قطع لما تيجي ترفع الحلقة على اليوتيوب، وكمان مش هتلاقي فلوس كفاية في البيت عشان تنزل تجدد الاشتراك. الكاميرا بتاعتك أو التليفون اللي بتصور بيه هيفصل شحن قبل ما تبدأ التصوير فورا رغم إنه كان مشحون، ولازم ده يحصل لما تكون كل حاجة جاهزة للتصوير. عطل مفاجئ في اللابتوب، نقص مكون أساسي لو بتصوري مثلا برامج طبخة هتتحرق، ده أكيد، وده لازم هيحصل قدام الكاميرا. هتبقي متفوقة جدا في الأكلة دي وبتعمليها أحسن من أحسن طباخ، بس هتبوظ قدام الكاميرا. هو كده هتحذف كل اللي عملته كله بالغلط، وحذف نهائي شفت ديليت. هتتفاجئ انك نسيت تضغط على زرار التسجيل، وان اللي فات ده كله ما تصورش منه حاجة، او ان الكاميرا كانت في اتجاه مختلف عنك، او الصورة مش واضحة مش عاملة فوكس. هتكون متحدث لابق في الحقيقة. شغل الكاميرا او قدام الميكروفون، هتبقى وعلى رأي هنيدي بطة بلدي. انا لو اذعت الكواليس هتسمعوا حظيرة فراخ على فكرة. قبل التسجيل هتكون الدنيا هادية ومفيش دوشة ومفيش صوت خالص، ووقت التسجيل اول لما هتدوس تسجيل العالم كله هيجري ورا بعض تحت الأوضة اللي انت بتسجل فيها. انا اسفة لو كنت كترت في الامثلة، مش قصدي اسبب فزع، بس دي تحذيرات تاخدوها في الاعتبار، ودي كلها حصلت معايا. المهم لو واجهتوا أي حاجة من دي، اللي أنا اتعلمته إنك لازم تاخدها بسعة صدر. وأفضل حاجة بجد، لو واجهت حاجة زي دي اضحك وخدها بصدر رحب، وما تخليهاش أبدا تأثر فيك، لأنها هتحصل وهتتكرر كتير، وده والله أمر طبيعي وبيحصل مع أشهر يوتيوبر، حتى اسألوهم. فبلاش يأس، خليك جاهز وخد حذرك. طيب مش هطول عليكم أكتر من كده، هسيبكم تكتبوا كل الأفكار اللي حابين تقدموها وتراجعوا كل الكلام اللي أنا قلته لحد لما نتقابل إن شاء الله الحلقة اللي جاية في الجزء التاني، نكمل باقي كلامنا عن إيه هي الاحتياجات المطلوبة لبدء قناة على اليوتيوب مع طريقة تقديمها والإنتاج، وكمان عن كيفية الإعلان. أتمنى بجد تكون حلقة النهاردة يكون فيها معلومات مفيدة. أشوفكم الحلقة الجاية إن شاء الله في كلمتين. سلام.